الشاب براندن شاب أمريكي وبالغ اختفى في عام 2008، لكن الأغرب في اختفائه كانت الطريقة التي اختفى بها والتي جعلت من قضيته لغزا حقيقيا. قصة اختفاء الشاب أحدثت ضجة كبيرة في الصحف والإعلام خاصة، وأن الشاب ينتمي من عائلة ثرية. لكن القضية الأكثر غموضا والتي جعلتها من أهم الألغاز الحقيقية هي اختفائه في ظروف غامضة. لنعرف من هو هذا الشاب. هو ابن عائلة ثرية والمدلل، ولد في 7 مايو عام 1989 وعاش في الولايات المتحدة الأمريكية. وجد الشاب نفسه منحدرا من عائلة يمكن وصفها حياة الملوك، فقد امتلك والده شركة سيارات كبيرة ورثها من والده، وكان من المتوقع أن يرثه ابنه في المستقبل، لكن للأسف حدث له شيء لا يمكن معرفة حقيقته. لنبدأ بطفولته. تختلف عن طفولة أي طفل آخر، أي أنها كانت تنعم بالكثير من الدلال، فالمدرسة التي كان يدرس بها متواجدة له في بيته الكبير، والخدم الذين فاق عددهم عدد سكان القرية بأكملها. تخيل أن يعيش طفل بكل تلك الحياة بأشبه بالخيال. كل هذه الأمور بالطبع ليست متاحة لأي طفل آخر، لكن الشاب في الحقيقة لم يتأثر بكل ذلك، بل تابع طريقه بكل اجتهاد مستغلا ذكائه. كان مؤهلا جيدا لإدارة أعمال والده وجده، لكن أتى اليوم الذي سيرحل وتنتهي أحلامه. كان الحادث في عام 2008. حصل اختفاء بحفل ضخم أقيم في المنزل لأحد الأصدقاء بمناسبة دخوله الجامعة، وقد كان من المفترض أن يشارك بالحفل، لكنه لم يحضر في الوقت المحدد ولن يأتي مطلقا. بدأت الحفلة في تمام الساعة 10 ليلا، وإنما ظل الجميع في انتظار حتى الساعة 2 ليلا. وفي هذا الوقت كان الشاب قد أجرى مكالمة هامة لوالديه تحديدا من موقع الاختفاء، وقال إنه ليس مصابا وأنه في حالة جيدة، ولكنه لم يستطيع الرجوع بسيارته على الطريق مرة أخرى ويريد المساعدة، ووصف لهم المكان المتواجد فيه. وعلى الفور قرر الأهل الذهاب إليه لإنقاذه، وطلبوا منه أن يظل معهم على المكالمة. وعند وصول الأهل لمكان ابنهم أضاءوا أنوار السيارة، ولكن الغريب إنه قال لهم إنه لا يشاهدهم ولا يرى سيارتهم، فقرر هو إنارة ضوء سيارته حتى يتمكن أهله من رؤيته، ولكنهم لم يروه. إذن أين عائلته وأين هو؟ قرر الشاب بعد إحباط أن يذهب ويتجه إلى أقرب قرية، وأخبر والديه وقال لوالده إنه يعرف مكانه وسوف يذهب إليه، وأخبرهم أنه رأى أعمدة الكهرباء المضاء على جانبي الطريق. استمرت المكالمة الغامضة لأكثر من 40 دقيقة دون أن ينطق بكلمة مفيدة تدل على شيء أو حتى دليل لمكان تواجده. والأصعب من كل ذلك أنه قال في نهاية المكالمة: أرعب والديه لم يكونوا بحاجة إلى هذا الشيء، حيث صرخ فجأة من الخوف، ثم انقطع الاتصال وتنتهي المكالمة بعد منتصف الليل. حاول الأب الاتصال بابنه مرة أخرى، ولكنه لم يرد على هاتفه، وظلوا هكذا بالاتصال للساعات الصباح الأولى، حتى قرر الأهل الاتصال بالشرطة الساعة 6 من صباح اليوم التالي. وكثفت الشرطة مجهودها في البحث عن الشاب، وأول مكان بدأت الشرطة في البحث عنه هو الطريق المؤدي إلى الحفلة. بعدها استطاعت الشرطة في تحديد مكان السيارة بعد مراجعة سجل المكالمات، ولكن الحقيقة إنه لم يكن في المكان الذي وصفه لأهله ولا المكان الذي يعتقد إن أهله متواجدين فيه. إذن هنا ماذا يمكننا القول عن حالة اختفائه؟ في المكالمة الأخيرة ذكر الشاب إن سيارته قد انحرفت عن مسارها وبالقرب من القرية، وهذا يعني بالطبع أنه مع البحث في هذه القرية سوف يتم العثور على الشخص المفقود، وهذا ما حدث بالفعل بعد 6 ساعات. لكن ما تم العثور عليه لم يكن سوى نصف ما تريده الشرطة وتبحث عنه. عثرت الشرطة في قرية على السيارة فقط، لكن يتم العثور على الشاب بداخلها، حيث كانت فارغة تماما ومقلوبة على ظهرها، وكان هناك كسر في إحدى النوافذ. على الأرجح خرج الشاب منها، لكن ما لم يتم التأكد منه هل خرج الشاب من السيارة أم شخص ما أخرجه. الاحتمال الثاني بالطبع كان مخيفا، إنه لا يعني أن الشاب قد تعرض لحادث سيارة، وإنما تعرض لحادث اختطاف. الاحتمال الثالث أنه توجد غابة في هذا المكان الغير معروف، لكن الشرطة جعلتها وجهتها في البحث، ففي أسوأ الأحوال سيكون الشاب فيها بإرادته أو رغما عنه.
على الرغم من خطورة الغابة، إلى أن الشرطة لم تتردد في البحث عنه. ولكن بعد البحث الذي استمر لأكثر من 4 أشهر لم تحصل الشرطة على أي شيء، فأبلغت عائلته إنها ستوقف البحث وتغلق القضية، فإن مدة البحث التي استغرقتها الشرطة في البحث عن الشاب الثري تعد أكبر مدة بحث في التاريخ وفي جميع القضايا المشابهة. بعد هدوء الأحداث تبدأ النظريات والتفسيرات في الخروج، وبالطبع عندما نتكلم في شخص تجاوز غياب 4 أشهر فإننا نبدأ بالسؤال بالاحتمالية قتله. لكن السؤال الأهم هو لماذا وكيف؟ هو لماذا يتم قتل الشاب، خاصة وأن مبررات هذا السؤال لم تكن موجودة، فهو ليس له أعذار. وبالطبع عندما نتكلم في شخص تجاوز غياب 4 أشهر فإننا نبدأ باحتماليات قتله، لكن السؤال أهم هو لماذا وكيف. كما أنه لم يتصل أحد من يطلب فدية مقابل إطلاق سراحه، كان هذا شيء منطقي أن يستبعدوا هذا الاحتمال. والأهم من كل ذلك أنه لم يكن هناك دليل على مكان اختفائه، فقط انحراف في مسار السيارة وتم العثور عليها بالقرب من الغابة، تلك الغابة التي جعلت البعض يفكرون في أمر آخر. ولكن كل الاحتمالات باءت بالفشل، والنظريات الأخرى هي قبل اختفاء الشاب كان البعض ينشر أخبار ظهور كائنات مفترسة في الغابة، قالوا إنهم ظهروا فجأة وفي أقل من شهر راح ضحيتها 6 أشخاص بينهم طفل، إذ اقترحوا أن الشاب قد ألقى نفس مصيرهم. لكن تم التعليق على هذا الاحتمال عندما تذكروا أن الذين راحوا ضحية للحيوانات المفترسة في الغابة كانوا يدخلون الغابة أولا، وأن الشاب بالتأكيد لم يدخل الغابة بإرادته ولم يريد دخولها من الأساس. واحتمال الأخير هو النهر المجاور للطريق، يكون النهر بعمق كبير وسرعة المياه قوية، في احتمالية غرقه أو رمي جثته بالماء، مما جعل يبدأون في البحث في النهر. وشارك في عمليات البحث عنه حوالي 500 شخص، ولكنهم لم يحتروا على أي شيء أو حتى أدلة. قررت الشرطة التوقف عن البحث، ولكن رفض أهل ذلك، وكما قالوا أنه لم يكن في حالة وعي كاملة ولم يعرف أن يحدد مكانه. ولكن الشرطة نفت ذلك وقالت إنه كان واعي تماما لما يقوله، وأنه أثناء مكالمته مع والديه كان مصمما على المكان. وعن غرقه قالت الشرطة إنه غرق في النهر، ولكن تم نفي هذا الاحتمال، فكيف يكون غرق من دون أن يسمع والده صوت المياه؟ وضحت الشرطة إنه هاجم أحد الحيوانات، ولكن كيف ذلك؟ ولم يسمع أبا ذلك طيلة المكالمة، وظل اختفاءه سرا ولغزا محيرا إلى اليوم. على كل حال في النهاية لم تظهر جثة الشاب أو أي شيء، فقط وجدوا سيارته وتم إغلاق القضية وتقييدها ضد مجهول. اكتبوا لي بالتعليقات إذا حابين في القصص المقبلة نتكلم عن قصص اختفاء غريبة. وبس لهنا نوصل نهاية القصة. لا تنسوا لايك واشتراك بالقناة، وهذا يكون دافع إلي أستمر بالقناة. وبس لهنا نوصل نهاية الحلقة. مع السلامة.